راح نديرو un test. ايه vas-y. شكون يعرف وليدو، الام ولا الاب؟ اه c'est sûr، c'est الام. صح، تسمى انت تربحي parce que حنا نعيطوا في التليفون ونسقسي les mêmes questions. Vas-y. اعطيني le mois و le jour تاع l'anniversaire تاعي. شوف، انا نعطيك لحبة الساعة، والله العظيم. راحي. و le jour كاع. إيه، كملي. شوف، زيدتك samedi. خلاص c'est bon، ما كان لا. عميدي. خلاص خلاص c'est bon، خلاص. امنتك، خلاص امنتك. نقول لك، انا قلت لهم prof نقول تاعي لهم. الاولى تاع primaire سنة اولى. Prof تاعك الاولى تاع primaire شفيقه، شفيقه bien sûr، انا نعرف شفيقه. لا صح، واش من العام اللي جبت الباك تاعي؟ العام اللي جبت فيه الباك تاعك c'est 2015. با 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 با، حطيها في الجول يا ملكة، حطيها في الجول. نعطيك le jour اللي زدت فيه الساعة. واش با، اسمع، راح نسقسيك trois questions برك، هذا ما كان. اه vas-y. صح. ما كاش. La date de naissance تاعي وقتاش؟ اه راح نستناو. اي خلاص، راح مع تقبها خسيبه، معليش معليش، صح صح صح، نسقسيك، معليش راح نسقسيك، راح نسقسيك، معليش صح. الو، واسمها la première prof تاعي تاع primaire؟ Putain, tu déconnes. صح، راح نسقسيك، صح. Dernière question، dernière question، وقتاش جبت الباك تاعي؟ Quelle année؟